بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء نور. اللهم يا نور تنورت بالنور، والنور في نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف. لبيك وأكرم لبيك، وأن يبعثك في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.